جيم فتحة جا، زا فتحة ألف مد زا، همزة فتحتين أن. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأخير، تدريبات على ما سبق. جيم فتحة جا، زا فتحة ألف مد زا، همزة فتحتين أن. جزاء، همزة فتحة لام سكون ال، ميم فتحة ما، لام فتحة ألف مد لا، همزة كسراء إي. الملائي، كاف فتحة كا، تا ضمات. الملائكة، همزة كسرى نون شدة إن، نون فتحة ألف مدنا، همزة فتحة عين سكون أع. إنا أع، طا فتحة يا سكون طي، نون فتحة ألف صغيرة نا، كاف فتحة كا. إنا أعطيناك، همزة كسراء. لام فتحة يا سكون لي، إلي، نون فتحة ألف مدنا، إلينا. همزة كسراء. يا فتحة ألف سكون يا، إيا. با فتحة با، ها ضم ميم سكون هم، إيابهم. إلينا إيابهم. خا فتحة يا سكون خي، را فتحتين رن، خيرا. يا فتحة يا، را فتحة را، يرى. ها ضم واو صغيرة هو، خيرا يره، خيرا يره. شين فتحة را شدة شر، را فتحتين رن، شرا. يا فتحة يا، شرا يا. را فتحة را، ها ضم واو صغيرة هو، شرا يره، شرا يره. ميم كسرى يا سكون مي، قاف فتحة ألف صغيرة قا، ميقا. تا فتحتين تن، ميقاتا. يا فتحة واو سكون يو، ميم فتحة ما، ميقاتا يوم. فا فتحة فا، ميم فتحة نون سكون من، فمن. يا فتحة عين سكون يع، ميم فتحة لام سكون مل، فمن يعمل. يا فتحة واو سكون يو،
ميم فتحة ما همزة كسرة يومئ ذال كسرتين ذن يومئذ يا فتحة صاد سكون يص يومئذ يص دال ضماد را ضمانون شدار نون فتحة ألف سكون نا سين ضماس يومئذ يصدر الناس ميم كسر را شدة مر را فتحة با شدة رب با كسر بي كاف فتحة ك من ربك را فتحة را سين ضمة واو سكون سو رسو لام ضمتين ميم شدة لم ميم كسرة مي رسول مي نون فتحة لام شدة نل لام فتحة ألف صغيرة لا ها كسرة هي رسول من الله صاد ضماص حا ضماح صوح فا فتحتين ميم شدة فم ميم ضمام صحفم طا فتحها شدة طه ها فتحها مطه را فتحة را تا فتحتين تن مطهرة صحفا مطهرة صاد فتحة فا شدة صف فا فتحتين لام شدة فل لام فتحة ألف سكون لا صف لا يا فتحة يا تا فتحة تا كاف فتحة لام شدة كل لام فتحة لا ميم ضمة واو سكون مو نون فتحانا يتكلمون صفا لا يتكلمون قاف ضماق لام ضمة واو سكون لو قلو با ضمتين بن قلوب يا فتحة واو سكون يو قلوب يو ميم فتحة ما قلوب يوم همزة كسراء قلوب يومئ ذال كسرتين ذن قلوب يومئذ واو فتحة ألف سكون و جيم كسرة جي فا فتحة فا تا ضمتين تن قلوب يومئذ واجفة همزة فتحة با سكون أب صاد فتحة ألف صغيرة صا را ضمار أبصار ها فتحة ألف سكون ها أبصارها
قلوب يومئذ واجفة أبصارها قلوب يومئذ واجفة أبصارها سين كسرة سي را فتحة ألف سكون را سرا جيم فتحتين جن سراجا واو فتحها شدة وه ها فتحة ألف سكون ها جيم فتحتين جن سراجا وهاجا سراجا وهاجا واو فتحة و همزة فتحة نون سكون أن زا فتحة لام سكون زل نون فتحة ألف سكون نا وأنزلنا همزة فتحة كاف سكون أك لام فتحتين لام شدة لل لام فتحة ميم شدة لم ميم فتحتين من أكلا لمن أكلا لما واو فتحة و تا ضمات حا كسرة با شدة حب با ضمة واو سكون بو نون فتحة لام سكون نل وتحبون ميم فتحة ألف سكون ما لام فتحة له وتحبون المال حا ضمة با شدة حب با فتحتين بن حبا جيم فتحة ميم شدة جم ميم فتحتين من جما وتحبون المال حبا جما وتحبون المال حبا جما غين ضماغ ثا فتحة ألف مد ثا همزة فتحتين أن غثاء همزة فتحة حا سكون أح واو فتحة ألف صغيرة و أحوى غثاء أحوى ميم ضمة عين سكون مع تا فتحة معت دال كسرتين دن معتد همزة فتحة ثا كسرة يا سكون ثي ميم كسرتين من أثيم معتد أثيم همزة كسرة إي ذا الفتحة ألف سكون ذا إذا تا ضمة تا سكون تت لام فتحة ألف صغيرة لا إذا تتلى
معتد أثيم إذا تتلى نون فتحة ألف سكون نا را فتحتين رن نارا حا فتحة ألف سكون حا ميم كسرة مي يا فتحة يا تا فتحتين تن نارا حامية تا ضم سين سكون تس قاف فتحة ألف صغيرة قا تسقى نارا حامية تسقى ميم كسرى نون سكون من عين فتحة يا سكون عي نون كسرتين نن عين همزة فتحة ألف سكون آ نون كسراني يا فتحة يا تا كسرتين تن آنية نارا حامية تسقى من عين آنية نارا حامية تسقى من عين آنية ميم فتحة ميم سكون مم با فتحة با خا كسرة خي لام فتحة لا من بخيلة لام فتحة لا يا ضم ميم سكون يم با فتحة با لينب ذال فتحة نون شدة ذن نون فتحانا لينبذن ميم كسرة ميم سكون ميم با فتحة عين سكون بع دال كسرة دي من بعد ميم كسرة ميم سكون ميم با فتحة يا سكون بي نون كسرة صاد شدة نص صاد ضم لام سكون صل با كسرة بي من بين الصلب